الإخوان والأخوات، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. اليوم سنبدأ بعون الله في شرح ال HTML5 أو ما يهمنا من جديد ال HTML5. أولا ال HTML5 هي الإصدار الأخير للغة ال HTML، ولحد الساعة هناك تحديثات لهذا الإصدار HTML 5.1 و HTML 5.2 و 0.3 موجودة هذه التحديثات، لكنها لا تزال طور التجربة. إذن كي تشتغل HTML5 بشكل سليم تحتاج إلى متصفح جديد، يعني المتصفحات القديمة كالانترنت اكسبلورر القديم الانترنت اكسبلورر 8 لا يدعمها، ولكن الانترنت اكسبلورر 9 يدعمها. 9 فما فوق تدعم ال HTML5. الفايرفوكس الإصدارات الأخيرة والكروم أيضا الإصدارات الأخيرة كلها تدعم ال HTML5، مع فرق بينها في بعض المسائل النادرة جدا تجدها مدعومة في متصفح دون الآخر، ولكنها لا تستخدم كثيرا. هذه المميزات. بعض المميزات الجديدة في ال HTML5 تحتاج أن تكون دارسا للغة CSS والجافا سكريبت، وبعض المميزات لا تحتاج إلى أن تكون. بعض المميزات يمكن معرفتها في أساسيات ال HTML وبعد ذلك تدرس ال CSS، ولكن بعض المميزات لا يمكنك استعمالها بدون CSS والجافا سكريبت، مثلا كالكانفاس والSVG. هذه تكنولوجيات معقدة قليلا. ما يهمنا نحن في هذه الدورة هو معرفة الجديد. أولا الدوك تايب، عندما يكتب الدوك تايب بهذا الشكل دوكيمنت تايب، عندما تكتب الدوك تايب بهذا الشكل فأنت تخبر المتصفح بأنك ستكتب HTML5. يعني نحن أصلا بدأنا دوكيمنت HTML5 من بداية الدورة. بالنسبة للجديد، الجديد في صيغة الكتابة، مثلا في صيغة كتابة الأكواد كما ترى الوسم الفردي هنا كما درسنا في البداية. الوسم الفردي يغلق في نهاية الوسم هكذا. في ال HTML5 أنت لست مجبرا على الإغلاق، واختياري، تستطيع أن تكتبها فقط هكذا. سأحول المادة كلها إلى هذا الشكل، يعني هذا الجديد في صيغة الكتابة. لن يتغير شيء. سأقوم بعمل inspect element، أفتح الهيد، يعني لا توجد أي error، أو نفتح الكونسول لا توجد أخطاء. إذن هذا الجديد في بعض التسهيلات في صيغة الكتابة. بالنسبة للوسم الزوجي، عندما أفتح الوسم الزوجي مثلا لو كتبت H1 أنا لست مجبرا على إغلاقه، قد أكتب هنا محتوى مثلا HTML5 tutorial كمثال.
أنا هنا كتبت H1 ولم أغلق وتركته بهذا الشكل، بالرغم من أن البراكتس يعطيني خطأ هنا. غير لون البادي وال HTML هنا، إلا أن المتصفح لم يكترث. إذا سنقوم بعمل الانسبكت لنرى أضاف /H1. المتصفح قام بإغلاق ال H1 لوحده. هذه من التسهيلات، يعني حتى لو كتبت مثلا هنا H بالكابيتال، قد أكتب مثلا ثم أكتب /H، إذن أغلقها. سأكتب مثلا IMG كابيتال بهذا الشكل، ثم أكتب SRC، سأضع هذه الصورة ولن أغلق الإيماج، لأن كما ذكرنا لست مجبرا على إغلاق الوسم الفردي هنا. عندما أفتح هنا، عندما أفتح ال Inspect Element، ال IMG تظهر هنا بحروف small. إذن أستطيع أن أكتب بهذا الشكل بالكابيتال وبالسمول، ولست مجبرا على إغلاق الوسم الفردي. هذه كلها تسهيلات في الكتابة، ولكن الأفضل هو أن تبقى على القواعد المتفق عليها. لكن حتى إن رأيت شخص مثلا، إن صادفت كود في يوم من الأيام مكتوب بهذا الشكل، لا تستغرب. كما قلت هنا لست مجبرا على إغلاق الوسم الفردي، ولكن إذا كان الملف ملف XML كملف بلوجر مثلا، ككود بلوجر، في هذه الحالة أنا مجبر على إغلاق كل الوسوم الفردية، وإلا سيعطيني خطأ. إذا كنت متأكد بأن هذا الملف ملف ال HTML لن تدخل فيه لغة ال XML، لن يستخدم في بلوجر مثلا، لا مشكلة. ولكن إن كان لدي شك بأنه سيستخدم لبلوجر، المفترض هو إغلاق الوسم الفردي كما هو معلوم. هذا أولا. الجديد ثانيا، الجديد أيضا في الوسوم المنطقية. ما هي الوسوم المنطقية في لغة ال HTML؟ لو قلنا مثلا الأنكور هو وسم منطقي، لو قلنا لأنه يعبر عن المحتوى الذي يستخدم من أجله. لو قلنا باراجراف هو وسم منطقي، الوسم P هو وسم منطقي. لو قلنا مثلا البري defined text، هذا وسم منطقي يعبر عن المحتوى. ال H1 مثلا وسم منطقي. لكن لو قلت مثلا div أو span، هذه ليست وسوم منطقية، الديف ليس وسم منطقي لأنه لا يعبر عن المحتوى. يمكن أن نضع أي شيء داخل الديف، يمكن أن نضع صورة، يمكن أن نضع تكست، يمكن أن أضع فورم، يمكن أن أضع أي شيء، تيبل، أي شيء. في السابق كنا نكتب div class مثلا header، ونستخدمه لوضع محتوى الهيدر، ثم نضع div آخر ونكتب navbar.
ونضع النافبار هنا، ثم نضع ديف آخر ونضع فيه السايد بار، ثم نضع ديف آخر ونقول article أو articles، ثم نضع ديف آخر ونسميه footer. نحن هنا نقوم بتقسيم موقع. في ال HTML5 هناك وسوم منطقية تعبر عن هذه المحتويات. هناك ما يسمى بالهيدر، هناك ما يسمى بالناف، وهناك أيضا ما يسمى بالسايد بار السايد. بالنسبة للسايد بار، بالنسبة للارتيكلز هناك وسم اسمه article، وهناك وسم اسمه footer. إذن هذا التقسيم الذي قمت به هنا موجود بهذا الشكل في وسوم منطقية تعبر بشكل واضح عن المحتوى الذي يوضع داخلها. إذن هذه من الأشياء الجديدة في لغة HTML. كما قسمنا الموقع من قبل، كما قسمنا صفحة HTML من قبل بهذه الطريقة، يمكننا تقسيمها أيضا بهذه الطريقة. هناك أيضا ما يسمى بالسكشن، هناك أيضا ما يسمى بالسكشن، وتعبر عن أي سكشن في أي مكان. قد يكون مثلا سايد بار هنا يحتوي على أكثر من السايد هنا أو السايد بار يمكن أن يحتوي على أكثر من سكشن، وكذلك الارتيكل يمكن أن يحتوي على أكثر من سكشن. فقط يؤخذ بعين الاعتبار أن هناك قواعد متعارف عليها في كتابة الأكواد، وأن الهيدر لا بد من وضع H1 أو H2 أو H3 داخلها. المهم من H1 إلى H6 لا بد أن تختار واحدة. وأيضا السكشن لا بد أن تحتوي على ترويسة H3 مثلا. النافبار طبعا داخل النافبار نضع الUL مع الIs مع الروابط. سنقوم بتقسيم الموقع بهذه الطريقة فيما بعد، عندما نقوم بمشروع جدي كود HTML حقيقي ثم نقوم بتنسيقه. إذن هذا كل شيء بالنسبة لهذا اليوم. سنواصل في الدرس القادم إن شاء الله مع جديد ال HTML5. ودمتم في رعاية الله وحفظه، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.